بابا، ماما، لولا نبيل بحاجتنا، طول عمره هو حامل همنا. صار الوقت اللي لازم نهتم فيه شوي ونكون معه. رنيم شو في؟ نبيل في شيء؟ نبيل تعبان كثير يا ماما. شو انت هيك ما رح تقدري تساعديه؟ لا رولا لا تخافي، بوعدك بكون قوية. هذا نبيل، ما رح اقول اني عندكم بلا ما يحس بشيء. الو، اهلين حبيبي، صار لك زمان فايق؟ اسفة انك فقت وما لقيتني جنبك، بس الك عندي مفاجأة بتطير العقل. لا احذر شو هي. الدكتور طمني انه ما عاد عندي مشاكل. ايه؟ يعني ممكن يصير عندنا دري؟ ماشي حبيبي، ما بتأخر عليك. bye bye. هدول ثياب بس يصير بكرة عمر ابننا 5 سنين. عامل حسابي لكل سنة، طقم بناتي وطقم صبياني. الزهر بناتي والأزرق صبياني. وهدول ثياب المدرسة، شوفوا أحلاهم. حبيبي لا تخاف، رح تعيش لتشوفه، رح تعيش لتاخده بإيدك هاي على المدرسة. بتداوي له جروحاته من أول خناقة له بالحارة. رح تكون أحلى واحد بحفل التخرج، وبإيدك هاي رح تسندني أنا الختيارة لحتى ناخذ ولاد المشوار. رح تجيب لي نظارة كبيرة وإلك كمان لنقرا لأولاد حكايات قديمة. أنت نبيل حبيبي القوي، أنت الكتف اللي أنا بستند عليه، إياك تضعف. أنا كنت قوي لبين ما لا تكمل. أنا آسفة للمرة المليون، آسفة، بس أنت السبب، أنت اللي علمتني كيف لازم أضحي. بعدين يا مجنون، تصدق إني بقدر أعيش بدونك؟ مش صادق. حياتك باللحظة اللي كان لازم يطلع فيها رامي كان مقرر عليه يكون ميت. أنا ميتة من غيرك. إذا بتحب رنين لازم تضلك قوي، لازم تعيش مشاني، مشانك، مشان بكرة ابننا، مشان رولا، مشان أحمد، عماد، لانا، رامي ولميس، وعمو أبو نبيل ومرت عمو، كلياتنا لازم نعيش مع بعض. بالحرف دكتور، أنا عندي أمل كتير كبير. نبيل قوي. ماشي دكتور، الله معك. مع السلامة. إياك تتركني يا نبيل، إياك. الله على الريحة، كيف الطعم بقى؟ طعمة بتطير العقل، أما شو أكلك يا نبيل؟ شي بجنن. بس تعال أقول لك، ما هلا تعمل لي مرضى وتنسى من الأكل، حافظتك. شو هي؟ هاي سلطة خاصة لإلك، طعمتها كثير طيبة. لحظة لحظة لحظة، ها وين الضيوف؟ أهلا وسهلا، تفضلي. أهلين حبيبتي، هلا. تفضلي تفضلي. مرحبا حبيبتي. أهلين. أهلين كثير. أهلين. أهلا يا ماما. كيفك حبيبتي؟ تفضل تفضل. تفضل عمي. أهلين، كيف عمو؟ الحمد لله عمو. الحمد لله. شو أخباركم؟ كيف الأحوال؟ الحمد لله. ايه ابو النبل، شو بنها؟ ساعة اللي طلعنا لهون وانت قاعد وصافن وساكت. شايف سيف الشام ما احلاه؟ طبعا سيف الشام ما في احلى منه، بس كمان شتاها احلى. الفصول عم تدور، عم تاخد اعمارنا معها. بكل فصل في شيء رائع بالحياة. عماد، بدي اخذ منك وعد كصديق. لعيونك ابو النبل. اذا بدك، معقول شو غليظ انت؟ عم نحكي عن صيف الشام وشتاء الشام وحلاوته. شبك شبك، شو صاير لك؟ عماد وعدني. شو؟ رنين، إذا خلفت ما بدي إياها تنضام هي وابني. اسمع، إذا بدك تموت موت، كلنا بدنا نموت بالآخر، بس حاج تعمل فينا هيك. وعمك ما حدا راح يصير له شيء، ابنك ما راح ينضام. بس بس ان شاء الله ما يطلع نكدي مثلك. يا الله لو كل الناس لهم قلب مثل قلبك يعني.